عبيد الساترة، لكن الساترة تضرب في العبيد، تضرب في المظاهرين، ويقولوا نحن نهضة ونساندوا الحكومة، وفي المقابل لما الساترة متاع السفري يحبوا يحكوا الحدث يكونوا هما بديل النهضة. بديل النهضة لن يكون إلا المعطل على العمل واللي ينحازوا للطبقات الشعبية والفقيرة. اليوم خطابنا مش باش ينحصر في المطالب النقابية متاع الجامعة. اليوم دور الجامعة هي حماية الحريات، هي حماية المطالب الحقيقية للشعب التونسي، وهي إعادة الحراك الشعبي، وهي إعادة الحراك الجماهيري للبلدية. هذا دورنا وهذه دور الجامعة. واليوم كي هبطوا من الكليات الكل من ناب ابريل وابن شرف وكليات الطب في اتجاه المجلس التأسيسي ليس لمساندة كمسة من الليبراليين وكمسة من الرأسماليين عندهم عركة شخصية مع الناس، لأننا لا نفرق بين هذا وذاك، الكل سواء في النهاية. نحن هابطين باش نهبطوا المجلس التأسيسي، بل سنطالب بحق التظاهر وحماية حق المعطلين العمل في الدفاع عن حقوقهم، لأنه نذكروا أن المعطلين على العمل والفقراء في البلدية وعمال الحظاير وعمال البلدية وعمال السوارد وقت يظاهروا سيد السبسي كان عليهم يعطلوا نفس الكوفيين النهضة انه هذه عباد تعطل وعباد كون للبلاد. نحن في الصف وسنكون وراء العباد هذه وسيقوم تحركات حتى ب10 من الناس. نريد فقط ان نعيش جماعة كل فاصل الذين يتصرف ان يكون منهم للحراك الشعبي. نحب نرجعوا الكلية دي وجماعة كل فاصل اللي في الكلية دي اللي يخرجوا يوم 10 جانفي. ونذكركم انه في 10 جانفي كنا حقيقة اقلية بالكلية دي، وكنا في البلاد اقلية، في خارجنا كنا اقلية. وقت اللي كانت الناس الكل كما طلبت النهضة تقول لنا انت متعطل في البلاد وكنا عليه قسم تنازلات ويسوا من تعطيل البلاد وحط في الاعصاب العزة. نعرف تو برشا طلبة باش تكون نفس الكلام راكم تحطوا في الاعصاب العزة وراكم توقفوا في البلاد وهذه اقلية حتى على الفوضى. اذا كانت الفوضى بتجيب مكاسب للطلبة والابناء المفكرين في البلدية فسنتبناها. اذا كانت المسيرات التحركات ف10 من الناس مناضلين بالحق وصادقين فسننظم تحركات حتى بواحد بركة حتى في الوسط بركة. لذلك ادعو الطلبة الابعاد واللي تتفرج ان صاحب الاجتماع العام ونجدد المعطى الاعلامي ونجدد الدعوة ونأكد على المعطى الاعلامي انه ثم اليوم وقفة احتجاجية امام المجلس التأسيسي للدفاع عن حق التظاهر ولإعادة الشارع المطالب الحقيقية نتاعو من تسخين وتنمية وتقسيم عادل ثروة. شكرا وحل الكلمة للرفيق.